حاولت اتهدد خرب. اليوم امسح بيه الشارع، اليوم اسوي 7 ارقام password، اليوم اسوي ناجع رجع ناجع وخري ستي ليش وخري. لكن اليوم شلون شي هدئني يعني اليوم الليل ما انام اذا ما عليك اسحل بيه كل بغداد. اليوم اسوي خبر عاجل على القنوات كلها الفضائية. شلون ان شاء الله هذا غير يجي وهذا غير يجي، والله دمر اعصابي. انا اليوم ما اصبر ابد، اليوم اذا مالك خل اروح اجيب الكسريه مال ابوي لا على العركه اللي احسن. وانا غير يجي هو والله قلبي قاعد يفور هسه. انا كل علج ما هي شيء املخه، اليوم ما انام الليل اذا ما عليك مليون. هذا وين صار غير يجي والله دمي قاعد يفور. انا هذا ليش ما املخه اليوم؟ استغفر الله يا الله. السلام عليكم. وخرت ليش يا معود، وخرت يا مال جهالي. اقول السلام عليكم. ايش رايك؟ ايش رايك؟ ها؟ ايش رايك؟ ايش رايك احكي؟ اقول السلام عليكم. لك انت منو بابا؟ نزل ايدك لا اسكت لك هنا. هاي شنو الصوت منين طالع؟ هاي طب وحدك لو الملحق مالتك؟ ايه طالع موت قوي. يبغاك لا اسس عليك بالقاع. حتى كنت تهددني قبل شوية؟ ايه اني. لا والله. والله اسس عليك بالقاع سعيد. وين بيتكم حبيبي؟ شنو هاي بيتنا؟ هاي بيتكم؟ ايه هذا. لك انت شوف يوم قاعد تحكي ولا لا؟ والله يومين. لك لازم شقاوة اكبر شقاوة ببغداد، جاي تهدده لك امي جاني راجع صوته يهددني، لك انت حتى راجلي ما بيك، لك انت كلك بقد الجوزه مال بيتنا مال 3 امبيرات، لك انا بس الباجات مالتي ماكو اكثر من عمرك، تعرف شنو اكثر من عمرك؟ لك هسه اذا انفق عليك 7 وصل، لك ترجع شو بابا؟ لك انا اذا علي التيشيرت مالتك كافي، لك شايف اذا شو اسوي بك اذا ارجع كله؟ لك انت شنو؟ يما والله خوفني، توقف طيني دقيقتين خل اخذ الجوال رصيف. لا وشلون حلو كاتب اسمه حمودي شقاوة، وش كاتب؟ كاتب مرتبط، شايف ايش ربطك بالنخله هنا؟ لك انت شنو ها؟ شنو؟ لا وشلون حلو كاتب احد مهكرين الفيسبوك والمؤسسين، شايف ايش هكر عمرك براجدي؟ شلون حلو كاتب خريج جامعة بغداد للعلوم الاقتصادية، لا يا بعيني، شايف ايش اسوي 45 ورقة؟ يلا لبيتكم يلا بابا عليه جهاز. يما.